ايه بقى ايه؟ انا الاهلي يا ولود المرأة المستفزة. انا الاهلي، يالا انت وهو، يالا ولا عارف يالا الشعار ده، يالا عارف النجوم اللي محطوط عليه دي، يالا عارف النجمة اللي تحت دي، يالا انا اسمي الاهلي يا دي يا ابن المستفزة. لا السيناريو ده انا عارفه بلس 90 وبلس 96، والحكم خلاص محمود ناجي هيصفر ويرقص جوه الملعب ان الاهلي خلاص خسر نقطتين وان الدوري بيقرب اكتر لبيراميدز، ونروح للجوله الاخيره عشان نولع في بعض. يجي اسامه ابو علي يقول له خد يالا انت وهو، يالا تعالى يالا، انت عارف انا مين؟ يالا انا معايا يالا 44 دوري، هو ال 45 ده مش هينفعني بحاجه، بس هاخده انا هاخد الدوري وانت هتاخد حاجه تانية. بس بقول لك ايه، اوعى حد يشخط فيهم زياده عن اللزوم، عشان كده الموضوع بقى كتير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلا وسهلا بكم احبابي الاهلاويه واعزائي واصدقائي الكرام اللي بيشجعوا النادي الاهلي. اهلا بكم، معاكم اخوك اشرف المصري من صفحتكم وقناتكم قناه اشرف المصري. ما تنساش في البدايه لو انت اهلاوي اكيد هتعمل لينا لايك من غير ما تتكلم، من غير ما نعمل اي حاجه خالص. مباراه النهارده حرق اعصاب وحرق الدم ويوقى النور تاني وتالت، يعني الواحد كانه كان عايش في ديجافو وشاف الهدف اللي سجله يوقى النور وقال لك بس خلاص دفاعنا زي ما هو. نفس المصيبه اللي بتحصل، 6 لعيبه حوالين لاعب يلف بيهم ويسجل، هنشرب الطين وهنشيل الطين. واكيد في الثواني الاخيره هينزل لك بقى مدبولي وهينزل لك احمد ياسر ريان، وخلاص احنا كده دخلنا في جو يعني البنك الاهلي بتاع كل سنه، وفي الاخر هيطلعوا كسبانين وهيسجل فينا. وشفنا الدور الاولاني عملوا فينا ايه وازاي ارتدوا علينا وقدروا يكسبوا. عملوا نفس الحوار مع بيراميدز وعملوا نفس الحوار مع الزمالك، لكن تعالى لي هنا يلا 96 دقيقة، في الدقيقة 96 وفي اللحظات والثواني الأخيرة عمك وسام بيه أبو علي، وسام باشا أبو علي، وسام أنت كنت مصاب يا وسام؟ قالوا إن أنت مصاب، أنا يعني أنا عايزك على طول تبقى مصاب بالشكل ده. وسام أبو علي النهاردة يجي في اللحظة الأخيرة في الثانية الأخيرة يقول لك لا اهدى واثبت عندك كده، انا هعملها لك. اعتقد والله اعلم ان اللي عمل له الاسيست ياسر ابراهيم، يعني انا ما شفتش الكوره ولا، بس انا عندي احساس كده ان اللي عمل الاسيست لوسام علي، والله ما شفتها، بس عندي احساس ان اللي عمل الاسيست هو ياسر ابراهيم. ولو ياسر عمل الاسيست ده يغفر لك ما تقدم من ذنبك في النادي الاهلي، يعني سيبك انت، احنا ما بنتكلمش في الدين اهو، يغفر لك ما تقدم مع اللي انت عملته مع النادي الاهلي. خلاص يا باشا، ما تاخر وما تقدم، وكل اللي جاي واللي راح اللي انت عملته النهارده ده لو ياسر ابراهيم. لكن وسام لا، وسام في حته تانيه، وسام جنان، وسام مع عظمه. شفت احتفال وسام مع امام عاشور؟ لا ولا نزول، يعني نزول الباشا علي معلول. علي معلول نزل، اعتبره ما عملش حاجه، اعتبره ما فيش اي حاجه حصلت خالص من علي معلول، ولكن يشاء الله سبحانه وتعالى ان هو يكون جوه الملعب في لحظه احتفال النادي الاهلي بالدوري. انا بقول لك خلاص انت محتاج نقطه واحده، لو انت حتى تعادلت امام فاركو الدوري بالنسبه لي خلاص انتهى. انت قدامك ماتش بعد 11 يوم، بيراميدز عنده 3 ماتشات في الوقت ده، وانت عندك لقاء واحد تستعد. المدرب بتاعك يجي شكرا عم عماد النحاس على اللي انت عملته، شكرا على 6 ماتشات اللي انت فزت بيهم، واتمنى ان الدوري ده يتسمى دوري عماد النحاس. اي نعم ما لعبناش كوره النهارده، ما لعبناش كوره الماتش اللي فات، نص ساعه لكن مش وقته. مش هتتكلم في ايه؟ هتتكلم في كوره، هتتكلم في اهداف، هتتكلم في هدف معتاد ومحمد باشا الشناوي، والناس كلها كانت هتطلع النهارده ترول وتعمل على محمد الشناوي ومد ايدك يا عم الشناوي. احنا زهقنا، مد ايدك. وفين مصطفى شوبير ما يلعبش ليه؟ وفين يعني بص انا زهقت، اقسم بالله زهقت. يعني هتطلع تقول لي بقى يعني الاحتفال بتاع ما علينا، يعني مش عايزين بس نغلط في حد، ولا عايزين نتكلم في حد، ولا عايزين يعني شناوي ايدك ومد ايدك وطلع ايدك واعمل الحوارات دي. ربك عداها وربك سترها من عنده في ماتش من اصعب الماتشات اللي بتعدي عليك في الموسم قدام البنك الاهلي، سواء كان ماسكهم بقى كابتن محمد يوسف، سواء كان ماسكهم محترم الراجل كابتن طارق مصطفى، راجل محترم جدا جدا، بيلعب بفريق تنظيم جوه الملعب على اعلى مستوى واعلى امكانيه موجوده، وازاي الارتداد من الناحيه الدفاعيه الناحيه الهجوميه. انت لعبت عليهم شوط اولاني تحفه لحد الدقيقه 30، ومن بعد الدقيقه 30 واول ما خدنا البريك لعيبه النادي الاهلي ساحت وضاعت وسافرت. سجلنا في اول 20 دقيقه، لسه بنروح للدقيقه 21 امام قدر يسجل هدف صاروخ في المرمى، صاروخ من امام عاشور في المرمى، ما شافوش البلعوطي. يا جدعان سددوا على البلعوطي، شوطوا عليه، احنا قايلين الكلام ده من بدري. العب، سدد من بره المنطقه، اعمل عليه، شط عليه تسديدتين. الشوط الاولاني واحده صدها بشكل ممتاز في نص المرمى وطلعها ضربه ركنيه، واحده ثانيه برده من امام عاشور وسجلها هدف. الشوط الثاني تسديده واحده راحت على المرمى من اللاعب اعتقد عمرو السوليه في الشوط الثاني، هي تسديده واحده وقدر ان هو يطلعها برده ضربه ركنيه وبرده في نص المرمى. معنى كده عنده مشاكل في الناحيه بتاعه التسديد، تسدد عليه من بره المنطقه. لكن انا ما اعرفش ايه اللي كان موجود النهارده في دماغ كابتن عماد النحاس في الشوط الثاني. محمد طاهر واضح انه ما جاش، مش موجود معانا اساسا في اللقاء، وخلى طاهر يكمل لحد مده زمنيه، ثم راح مطلع اشرف بن شرقي اعتقد في الدقيقه يعني حاجه و60، الدقيقه 62 نزل قفشه ونزل السوليه وطلع اكرم توفيق اللي لعب شوط اولاني جيد، وراح مطلع اشرف بن شرقي. انا ما اعرفش ليه بن شرقي كان ماسك ومستحوذ وعارف ان هو يروح وقادر يحول نفسه يمين وشمال، وطاهر مش موجود معانا في اللقاء خالص، وفجاه
راح مطلع اشرف بن شرقي وسام طاهر اللي برضه ما اداش حاجه وما عملش حاجه. انا عارف ان هو سابه علشان خاطر الارتداد الهجومي اللي بيعمله فريق البنك الاهلي، وان هو سريع، ولكن هو اساسا مش في الفورمه، مش موجود. اكيد انت شايف ده واكيد انا شايف ده وهو شايف ده، يكمل بيه ليه؟ ولكن ما علينا، ما علينا. يجي بعد كده ينزل لنا علي معلول في اخر اللحظات. طبعا سيبك من نزوله حسين الشحات، انا مش بلحق، انا اصلا مش بلحق حسين الشحات اللي راح يعني في اخر دقيقتين ثلاثه راح يعمل سيموليشن جول بتاعه كأن مفيش حاجه اسمها فار، وكأن لو انا خدتها يعني كره من ضربه جزاء زي كده انا هفرح وهسقف واقول تمام وزي الفل. ومحمد مجدي قفشه قبلها وسام انفراد يعني كسل انه يلعبها له وعايز ان هو يسجل واخد السكسيك كله عشان الناس تتكلم. ما برضه الاسيست هنتكلم ونقول محمد مجدي قفشه عمله وتقدر انت تاخده، لكن راح ياخد ضربه جزاء برضه ما فيهاش ضربه جزاء. يعني انا النهارده بصراحه في مجموعه كبيره من اللعيبه اللي موجوده جوه الملعب ولا عرضيات ولا كور على الارض ولا كور عرضيه ولا ارتداد ولا اي حاجه خالص، لكن كان في عندنا النهارده لعيبه رجاله. مصطفى العش لعيبه رجاله، ياسر ابراهيم النهارده لتاني ماتش ولا تالت ماتش رجوله. كنا بنتكلم عليك يا ياسر رجوله علويه ومش لا لا انت رجوله النهارده رجوله، والدوري ده رجع بسببك يا عم ياسر. مره قدام بتروجيت ومره قدام فريق الماتش اللي فات في اخر ثواني قدام الفريق اللي احنا يعني كسبنا 1-0 بيه طلوع الروح. يعني ذكروني يبص الواحد بقى خلاص بقى نسي كل حاجه في الكومنتات. قول لي بقى كان ماتش مين اللي احنا كسبناه الماتش الاخير 1-0. ثم النهارده يعني اعتقد هو اللي عمل اسيست والله اعلم، ولكن اتفرج على جمال وحلاوه مجموعه من اللعيبه في النادي الاهلي ومجموعه ثانيه سرحان. احمد كوكا يعني عذرا والله، بس انا كنت متوقع انت اللي تخرج وامام اللي يكمل يعني، وينزل علي معلول يعمل لنا عرضيه ولا حاجه، ولكن يعني ما علينا عندنا 11 يوم وخسيري فيرو ولا خسيري بيرو خلاص هيكون موجود من بكره، والنادي الاهلي يبدا ونبص للماتش اللي جاي امام فاركو اخر لقاء لينا في الدوري. ان شاء الله باذن الله نكسب او نتعادل، خدنا الدوري ان شاء الله نكسب، مش حاجه برضو اسمها تعادل، ونحتفل بالدوري في ارضيه الملعب اللهم امين. وساعتها يبقى نشوف ايه اللي هيحصل وايه اللي هيتم وهنعمل ايه وهنفكر في ايه وهنشوف ايه قدامنا وايه ورانا وايه اللي بيتم وايه اللي بيحصل من لعيبه النادي الاهلي. ولعيبه كتير دي هتروح كاس العالم زي انا مش عارف يعني، في لعيبه عندنا كتير جوه الملعب ليه هتروح كاس العالم وليه يعني انا يعني مش فاهم ومش مستوعب. يعني اتمنى رامي ربيعه ياخد رجاله من اللي معاه ويروح الهرم اللي هو كان موجود فيه امبارح، بس انا عايزك تقعد فوق الهرم يا عم رامي. يعني بص يا رامي هات الهرم واقعد فوقه، الهرم يعني مدينه او ما علينا، يروح شارع الهرم واقعد فوق شارع الهرم. حلو الكلام، لان الموضوع زاد يا عم رامي، انت ورجاله كتير ما تستحقش انها تشيل تيشيرت النادي الاهلي. احنا خلاص بص احنا تعبنا اقسم بالله، الواحد تعب وزهق وخلاص. يعني كابتن عماد النحاس رجاءنا كابتن عماد لو انت حتى هتكون موجود الماتش اللي جاي رجاء اقرا فريق فاركو عدل رجاء. احنا مش عايزين بقى حرق الدم وان احنا نخسر في ماتش هيكون زي ده نهايه دوري وتلاقي بيراميدز الناحيه الثانيه كسبان زي ما كسب بتروجيت. بيراميدز الشوط الاولاني ما لعبش قدام بتروجيت ببصله، الشوط الثاني بيراميدز نزل كلب بتروجيت حرفيا. بص هو قدر الله ما شاء فعل واداك المتعه واداك الاحساس في اخر ثواني، ولكن مش هنستمر لحد كده، مش هنستمر بالشكل ده كتير، مش هنستمر باللي احنا شايفينه ده كتير، مش هنستحمل الماتش اللي جاي نكون برضو قاعدين على اعصابنا كده، تكون متاخر ومحتاج هدف وتستنى، لا مش هنقدر. وهل هيكون خسيري فيرو ولا خسيري فيرو هيكون موجود معاك الماتش اللي جاي بتاع فاركو موجود على دكه الاحتياطي؟ هل انت هتعلن على اللعيبه اللي انت جبتها دلوقتي ولا هتستنى بعد يوم 28؟ اعتقد النادي الاهلي بقى نهدى كده في ال11 يوم دول ونشجع فرقتنا ونشوف ايه اللي هيتم وايه اللي هيحصل، واي قرار موجود دلوقتي احنا لازم نكون داعمين ليه. خلاص دوري اهلاوي 45 دوري بتوقيت النادي الاهلي. شكرا لوسام ابو علي، شكرا لامام عاشور، شكرا لكل واحد تعب النهارده، شكرا للجوره ياسر ابراهيم، وابوس رجلك يا شناوي ريح بقى شويتين ثلاثه عايزين نشوف شوبير. شكرا لكل واحد موجود، شكرا كمان كابتن عماد النحاس، دورك موجود ان شاء الله باذن الله في النادي الاهلي بعد كده، ولكن اعتقد الموضوع كان صعب جدا عليك وشكرا على اللي انت عملته. وانت كمان يعني اكيد شكرا ليك اخويا الكريم اللي انت عملت لينا لايك وصليت وسلمت على الرسول الكريم، ونتقابل ان شاء الله باذن الله بكره في فيديو جديد، والسلام عليكم.